بصوا يا جماعه، انا لقيت الستوري دي عند مي حلمي. الستوري دي بتتكلم ان شريف مدكور دخل في بوست من اللي هو حاطه، لقى حد بيشتمه، بس المره دي الاعلامي شريف مدكور ما سكتش وراح عمل محضر في صاحب الكومنت ده. بس بنت الراجل صاحب الكومنت ده دخلت له واستعطفته وقالت له ان هو يتنازل عشان خاطر باباها ما يتحبسش. شريف مدكور قرر ان هو يسامح الراجل، بس عنده شرط ان الراجل ده يروح مستشفى اهل مصر للحروق ويتبرع هناك ويتصور ويبعت له الصوره. الراجل فعلا خرج بعد ما دفع 10000 جنيه علشان اتصالحوا. كان ممكن يتحبس بسبب تعليق وكمان هيدفع 50000 جنيه. اي حلمي بقى عجبها الموضوع جدا وقررت ان اي حد هيضايقها هي كمان هتعمل محضر. قالت ان شريف سامح لكن في غيره ما بيسامحش، وقالت ان هي من الناس اللي ما بتسامحش وعادي يتحبس بالنسبه لها عشان الفراغ اللي هو فيه. ان الناس ما بقتش تفرق بين ان هي بتقول رايها وبين ان هي بتقل ادبها. دريا طلبه برضو في حد كتب لها كومنت وقال لها يا وليه اختشي خلي عندك دم قبر يلم العفش. ردت على الكومنت وقالت لو انا مش عاجبه حضرتك ما تدخلش صفحتي ولا تتابعني، لكن غلطت اتحمل نتيجه غلطتك. عملت منشن للمحامي بتاعها وهترفع قضيه على صاحب الكومنت. برضو محمد رمضان بيدعي لاحمد سعد ان ربنا يقومه بالسلامه بعد الحادثه. واحد دخل غريب قال له عقبالك. هو انت يعني بدماغك دي هتستفاد ايه لو محمد رمضان حصل له حاجه؟ هيعوض النقص اللي عندك؟ لا مش هيعوض طبعا. طب وشريف مدكور اللي هو اصلا حد محترم جدا وفي حاله جدا ما بيأذيش حد خالص، قال لكم فين يا جماعه وانتوا بتكتبوا وبتشتموا الناس وانتوا هتروحوا في 60 داهيه او تتسجنوا علشان خاطر كومنت؟ اي حد مش عاجبك ما تقلب، ما تعمل له بلوك، في 1000 حل. بجد الناس اللي بتعمل كده دي ناس مريضه، ربنا يشفيها.